السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا وسهلا بكم ومستمرين مشوارنا بالفيديوهات. معكم زياد هادي استاذ آلة العود والنظريات من العراق، شرف لي الكبير وياكم بهذا الفيديو. وعندنا اليوم اغنية الربيع، المقدمة الموسيقية طبعا زفها الفنان الكبير فريد أطرش، وهو ملحنة طبعا، والكلمات شاعر كبير مأمون الشناوي، وهو في فيلم عفريتة هانم في عام 1949 قدمت هذه الأغنية وأصبحت معروفة على صعيد الوطن العربي والعالم ومحبوبة كثير. طبعا قبل ما أبدي، هي مقام الكرد هذه الأغنية، وعندنا دورات موسيقية هي أونلاين مباشرة، هي 8 محاضرات في الشهر، وأيضا عندي في بغداد الذهاب إلى بيت الطالب إذا رغب طبعا حقيقة. فهسا احنا عندنا البداية طبعا، راح تصير عندنا النوطة، أقرأ لكم أيضا مثل ما تعودنا بالوسيلة التعليمية. راح تبدأ بالر سي صلا فا لا فاصل مي ر لا فاصل مي صل مي فا ر صفا مي ر. أول مقطع ر سي تنعاد صلا فا لا فاصل مي ر لا فاصل مي صل مي فا ر. نقرأ الكوبليه الثاني ر اس اس صل مي فا ر. نكمل، انتوا تعرفون حاسب امامي نوطه حتى نكمل. عفوا صل فا ر، قلنا احنا صل مي فا ر صل مي فا ر اس ر سي صل لا صل لا سي صل فا ر مي فا صل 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 فا صل لا صل فا مي ر باوت صل فا لا صل فا مي ر. نعيد سي، طبعا انا ضفت الاداء اول مره، راح اعزف لكم اياها يعني بدون اداء. سي صل لا صل لا سي صل فا ري مي فا صل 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 فا لا صل فا مي ري. نعيد بالأداء شو؟ سي صل لا صل لا سي صل فا ري مي فا صل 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 فا لا صل فا مي ري. قدمها ايضا صل لا فا صل مي ر فا مي صل فا لا صل فا صل لا فا مي ر فا. وتعاد سي صل لا صل لا سي صل فا ر مي فا صل صل فا لا صل فا مي ر. خلينا نشوف شنو بعد اللي وراها. فأتمنى إنه عجبتكم أكيد. بعدها وراها فاصل ميرا، طبعاً ده تعاد 3 مرات، تعاد 4 مرات، الحين يبدي دخول عندك بالتقاسيم بتاعتك. ترجمة
شكرا لكم، اتمنى متابعة الفيديو وليوصلكم كل ما هو جديد، واشرف بكم اهلا وسهلا بكم وارحب بكم بالدورة الموسيقية. اللي يحب يشترك لا تنسون اللايك والاشتراك. تحياتي لكم، مع السلامة. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.